من الحين المنتخب اللي راح يلعب ضد اسبانيا المنتخب السعودي الوطني، والله مو المنتخب الكويتي. والله الكويت اخر مرة تاهلت كاس العالم عام 1982، وقتها كان التلفزيون اكبر من البيت. والله منتخب الكويتي ما له شغل. ومن الحين كابتنهم اسمه سالم الدوسري. سالم الدوسري، مو يقولوا لكم اسمه جاسم الدوسري، لا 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 يدخلونكم خانه، لا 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 يصدقهم. من الحين اسم حارسهم محمد العويس، لا يقول لكم بروك العويس وايد قوي، لا لا والله العظيم اسمه محمد العويس. من الحين لاعب وسطهم اسمه محمد كنو، مو يدزون عليكم احمدو كنو وموفق المباراة الجاية، يلا مشينا المطبة، يعني extra كويتي. لا حبيبي لا، كاشفين خطتكم. ويدزون لكم فيديو ابو الشامات يحتفل على هذا هو الكويتي، هذا اللي فاتح داره. تصميم، والله العظيم مو صج، والله العظيم مو صج، تصميم تصميم. من الحين مباراة المنتخب السعودي، احنا ما نبي نلعب ضد اسبانيا، انتوا لعبوا ضد اسبانيا، هذه اسبانيا مو تايلاند، ما نبي احنا. لا، المنتخب السعودي استودعتكم الله، الله حافظكم. اسبانيا لامين يامال خالو صابغ اشقر كنا شمس لابسه باروكه، الله يعينكم. احنا ما نبي نباريهم، مباراتكم هذه انتم، مباراة السعوديه، احنا برا الموضوع ما لنا شغل.